طبق من جانب الان من الدرك الوطني واسمه طبق، قايمين بالواجب، mais من جانب الولاية ما طبقش. حنا الشط هنا كان رافد 15000 chaises، mais الولاية واش دارت؟ جايبت لي 300 كرسي fragiles، les tables يواسوا 40000، حنا كنا نخدموا ب les tables تاع 150، الكراسة تاع 80000، جايبين لي تاع 32000 وما كاش. على 7 تاع الصباح تتعمر الولاية هذه، تتعمر الولاية، كراسة يتعمروا على 7 7 و10. حنا ولاد الشط كي نجيو على 8:30 ما نلقاوش وين نريحوا. وراه القرار هذا الوزاري المجانية الشواطئ، مجانية الشواطئ ما كاش، ما كان والو. الشعب بزاف، الغاشي يجي على 9 ما يلقاش كرسي، احنا مخلطه زيد en famille. حنا كنا كل base تلقى فيها 7 خدامين، 7 خدامين يعسوا صحاب الزطله، يعسوا السرقة، يعسوا كلش. mais دوكا راهي هامات، هذا كيريح. شحال من en famille سرقوا لهم تليفونات كابات، وانت ال gendarme كل parasol ديالو gendarme. حنا كنا قايمين 10 مواتر 15 en famille وحدهم les jeunes في l'arrière ومنظمينها وقايمين بالواجب. فيما يخص les prix، les prix normal، les prix normal كنا نخدموا 100 100 120000. كيما البطاطا راهي غالية كيما نخدموا حنايا. هذه هي يا خويا. وفر معليش، معليش درت مجانية معليش، انا نخدم عندك journée بصح وفر. هاو فارغ الشط رديتو كي شغل حسيم مسعود هنايا. La plage, elle est belle, elle est froide, il y a des vagues, c'est bien, mais en fait, elle est pas propre. Il y a de la saleté, on trouve des bouteilles parfois par terre, mais sinon, je trouve qu'elle est bien. Les gens, ils sont sympas, ils rigolent, même quand tu les connais pas, ils viennent te parler, tu joues avec eux, c'est bien. راني نشوف فيه طبق، mais مازال c'est la première année كي راهم بداو فيه يديروا هذا الشيء، mais نشوف فيها حاجة مليحة. Mais par contre aussi les jeunes هذو اللي يخدموا الفوق يلقاو لهم solution aussi، باه يلقاو خدمة، باه يلقاو هذاك الشيء. Mais الحمد لله رانا نشوفوا فيها خير من العام اللي فات وخير من، parce que chaque année نجي هنايا Ballon Beach وراه كاينه la sécurité même كلش، mais ما يكفيوش، parce que هاي بلاصة هذه كما هذه كاع راك gratuit، mais كاين الجهة هذه سما ماهيش gratuit شوية. Mais نتمناو les années اللي كيجيو يحسنوها شوية. Mais هذه راه déjà كيما نقولوا راه déjà c'est début، ال début toujours كيما يبدا ال début راه يبدا perturbé un petit peu. Mais الحمد لله رانا ملاح كي نشوفوا هكذا رانا ملاح خير من العوام اللي فاتوا. بقى شوية les plages parce que y a les travaux كي يخدموا في les travaux، les travaux normalement c'est pas وقتهم في الربيع ولا في الشتاء كيديروا هذا الشيء، mais في الصيف قاعد كيما هكذا رانا نشوفوا في les égouts حاشا كيطلعوا في هذاك هكذا، mais نعودوا نهربوا البلايص اللي ماهمش محروسين. Mais هاد البلايص كيما هذوك les trax والاخرين يخدموا فيهم normalement مش وقتهم، يخدموهم قبل ولا من بعد موسم الاصطياف. هذا هو. Mais كاين حاجة واحدة اخرى ان شاء الله راهي لاباس، شوفوا فيها لاباس، رانا tranquille، la sécurité خير من تونس. كنت في تونس وهربت. حنا رانا نحوس نديروا السياحة داخلية هكذا على دراهمنا يروحوا عند l'étranger ويروحوا منا ومنا، وحنا بلادنا راهي مسقمه ومليحه وراهي. وان شاء الله نتمناو نديروا خير منها والقدام ان شاء الله. هذه واش راح نقول. والله واش راح نقول، سما رانا ملاح ولا رانا ملاح par rapport les autres pays، رانا très très bien. ما نديروش المقارنة parce que هما فايتيننا، parce que فايتينا مع التربية تاع الناس، مع ال public، لازم ال public مع الشعب وشي يعاون شوية الدوله، يعاونها. كي تعود كاينه la confiance ما بين الشعب والدولة كل شيء يفوت، mais كي تعود ما كاينش ثقة وما كاينش confiance كل شيء يحبس. même يخدموا ما كاينش confiance ما كاين والو. لازم الثقة ترجع ما بين الدولة والشعب. كي ترجع ما بين الدولة والشعب يرجع الخير، يرجع هكذا، يرجع الامان، يرجع كل شيء. وحنا ان شاء الله نتمناو لبناتنا تكون هي الاولى. انما كاين ناس ينتهزوا الفرصة هذه، كاينه، هذا امر طبيعي، ينتهزوا الفرصة تاع كثرة المصطافين في الشواطئ ويعرضوا عليك الخدمات تاعهم. حنا on préfère نقعدوا في المجاني، والله الله غالب، الله غالب، الا كملوا اضطرينا اننا نكري، والله غالب. mais هذه vraiment هاد la décision كانت بزاف في صالح بزاف الناس، وهذه غير هذه برك. بصح وشي هو نظافة شوية شوية من عند الشعب، شوية من عند الدوله. هذه هي النظافه. حنا on préfère كي نروحوا البحر نشوفوا الدنيا نقيه، نشوفوا النظافة شوية من عندنا وشوية من عندهم. هذه هي الحاجة اللي ان شاء الله تكون ان شاء الله بالتوعية ان شاء الله. حاجة مليحه، مازال ما نعرفوا لهاش على كل حال، mais على حسب المنظر واش راني نشوف les familles هنا، الله يبارك ما شاء الله. يخصنا برك على حسابي انا احنا شوية ما شوية نظام برك، هذا لاصق في هذا، ما on est pas vraiment à l'aise. mais يعني les familles على حسب ما نشوف انايا الناس كل واحد في بلاصتو، الله يبارك، وكل واحد يجيب كيما نقولوا واش لازم وكذا، c'est formidable. يعني انسان يعطيهم الصحة المعنيين بالامر. العام اللي فات كانوا les bases هذو، حنا كنا حاكمينها، نكرو طوابل وباراسولات ونخدموا normal مع les familles، منظمينها، نيطوايو وحدنا، كلش وحدنا. هذا العام جا القرار تاع الوالي هذا، قال لك يا ودي مجانا، طاولات مجانا. قالوا لنا انتم ديروا لكم حل تخدموا عندنا. قلنا لهم احنا كيفاش؟ قال لك تخدموا عندنا. تخدموا عندنا، خدمنا عندهم، جاو لينا هما، احنا ما رحنا لا ادارة لا والو. قال لك راكم خدامين. انا خدامين اليوم مازال ما خلصوناش. درنا قرفنا في رمضان 15 يوم، دخلنا ال matériel كاع ال chapiteau، جابوا لنا الجملاي، قال لك شد يدك ومن بعد ساعة شغل راني نخدم انا ما على باليش كيفاش راني نخدم. هضرنا على les bâches، قال لك اصبر، دوسيات ندفعوا لكم دوسيات، قال لك اصبر. راك فاهم خويا؟ وزيد بزيادة مازال ما خلصوناش درك. وتروح كاش عاد سيد يروح يجيبوا لك les gendarmes، يقولوا لك انت تتحمل المسؤوليه. شو راك تتحمل المسؤوليه؟ لا عفسه ماكش خالص عليها وما عندكش ورقة تثبت بها باش تدافع بها على روحك. هذه هي يا اخوان. كل حال خويا حنايا je préfère نريحو ونخلصو وما نريحوش هكذايا. هم كاينين عباد يجوا باتوا لهنايا وكاينين عباد يجوا على 5 تاع الصباح، فهمتني خويا؟ وكي يجوا les familles، كاينش les familles يجوا يريحوا ما يلقاوش وين يريحوا يا خويا. عجايز كبار، كاين les handicapés، كاين، فهمت كيفاش خويا؟ واش نقول لك، هذه هي خويا. حنا ماذا بينا يعاودوا يرجعوا البحر كما كان خو، ماذا بينا حنايا نخلصونا وهما يعسونا حوايجنا، ماشي حنا نعسو حوايجنا خو. parce que علاش تريح باطل، عوم وعس حوايجك خويا. وهذه هي خويا. لاباس والله غير لاباس الحمد لله، صبنا طبعا وبلو الكراسة gratuit، يعني لاباس الحمد لله. الحمد لله. ما ناقص والو، ما ناقص والو. شتي même من هي رحنا نغسلو تاني ما خلصناش، ال parking تاني نقصونا فيه. يعني الحمد لله جينا شوية بكري، كان 10,000 ولا 5,000، يعني نقصونا كاع les prix. والله غير لاباس وعاجبنا الحال اليوم. L'anarchie totale. عندي طفل معوق ديت على 11 قاك داوني على 6 تاع الصباح. احنا لا غالب ما نقدرش نجيو على 6 تاع الصباح. ما ندبر البلاصة هذه غير بدلها. طفل معوق، كون مشيت طفل معوق راه ما تصح لي كاع. كنا بكري نكريو هما يديو مشي، حنا كنا في نظام، كل واحد بلاصتو باينة. mais هكذا non خويا ما كان والو. هذه هي الصراحة مليحة. بدها بس حط لي بلاصة. هذه عندي طفل معوق حصلت فيه. وكان مشي هو ما نجيش كاع للبحر. هذه هي الكلمة الاخرى. كانت الدعوة منظمة كل حاجة ما فهمناش دوك. ولا est-ce que ماشي plage familiale ولا plage ماشي familiale هذه. déjà حاكمين بلايص جاو de bon matin ما صحنا والو معاهم. هذه هي خويا الصراحة مليحة يا اخي. هذه هي دوك حنا جينا حمامك على 11 ولا 10 ما صحت لي والو. بدل عكس وين لقيت الطريق تاع واسمها هذه تاع les pompiers الحماية المدنية ما صح لي والو هنايا. بدلع والله غير بدع. كان واحد الانسان نفس مونا باش دبر لي بلاصة كيما هادو. عندي طفل معوق او يعوم دوكا. هذه هي خويا. يا خويا هذه حاجة مليحة للشعب. نجي هنايا يعني la sécurité كاينه، الامن كاين، وراك تشوف الناس كيفاش لاباس عليها فرحانة، ما كاش ضغوطات، ما كاش يعني حاجة كما كنا بكري محصورين خايفين. دوك الحمد لله يعني راك تشوف الناس كيفاش راهي الحمد لله كاع مباسطه الحمد لله. الاقصى مازال يعني يخص شوية امن ثاني، يخص يعني باش يدوروا هنايا ويشوفوا الناس واش خاصهم وكذايا، واش الحاجة اللي تخص. هذه حاجة مليحة. القرار هذا ما كاش منه كاع، خطا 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 ثلاث خطرات. خاطرش نظاري الشعب هنايا يخدم ينافيكي، كاين واقع واحد 500 بنادم ولا 600، احسب غير كل واحد يجيب 600 كرسي 700 كرسي، احسب شحال من كرسي، هو جايب لي 500 كرسي وجاي يجري، الشعب ماهوش كافيينه كاع. الشعب ماهوش كافيينه، الشعب يحول دوكا مع الصباح على 8 تلقاها complet، هذا بحر. باك الشعب وين يروح يحوس، وين يريح؟ وين يريح؟ ما كاش. شو الزبل شو؟ للرقبه، احنا مضارين نقوا كذا نافيقوا نطيروا. المهم كنا انتيك كسرونا يا. انا كنت بكري كانوا الدراري هذو كاع صغار، كانوا كاع كبارهم كاع بولادهم، بصح كنت نديهم كنت البحر اللي يروح ليه ما خلص دوره. وسنا واللي ملي ردوها بدراهم ولا ما نجوش، ما نطيقوش نجو، ما نطيقش كاع تجي. تجي انت تخسر 300 ولا 400 ولا 2 jours ولا 3 jours بزاف. هذا واش نقول لك، هذا ما كان اللي دار خدمة، هذا راه خدم خدمة شابه، الله تبارك الله فيه وربي يكمل له في الدنيا تاعو كاع. حاجة اللي ناقصه، حاجة حاجة فيها ناقصه. ناقص والو، هذا على حساب بلادنا، هذا هو، هذا هو الشيء اللي عندنا، هذا ما كان، هذا ما عندنا. شوية مازال نقولوا مثلا كيما les buvettes وكل حاجة اللي يكونوا في front de mer هذو سما ناقصين شوية، هذا ما كاين. و les parkings في عوض نقاريو كيما رانا نقاريو هذا في les terrains، لازم يديروا les parkings sur étage، هذوك يقولوا لك راس كاع يقاريو à l'aise وكاع يقاريو مليح. هذا واش اللي راه ناقص، والحمد لله يا رب العالمين، البلاد هي مليحة، الامن كاين très très bien. تاع ثاني طوابل هكذا كيما نقولوا gratuit ومنا لاباس، même الامن منا كاين الامن، كاينين حوايج بزاف بالله شابين ملاح تاع الصح. وان شاء الله نتمناو تكون في الجزائر الكل، من كما يقول لك من بني صاف حتى للقاله، حاجة مليحة و même temps مليحة ثاني للعوائل، مليحة les jeunes هكذا مليحة. وشنو يزيدوا يوفروا لنا شوية امن برك، يزيدوا الامن، الامن ناقص شوية، يزيدوا يوفروا لنا الامن. وان شاء الله احنا نتمناو ان شاء الله ربي يعطي لهنا البلاد. وان شاء الله اخويا الخطرة هذه رانا لهنا في الشاطئ الازرق، رانا في الجزائر. ان شاء الله اخويا نروحوا لوهران نلقاو ال même mentalité، نروحوا القاله même mentalité، اي بلاصة ان شاء الله نلقاو. وماذا بينا خير من تروح لتونس ولا تروح للمروك ولا تروح لبلايص هكذا برا بعيدة، ماذا بينا كما يقول لك احنا لهنا في بلادنا خير، ال mentalité نعرفوها وكلش نعرفوها. وان شاء الله اخويا انا قلت لك نلقاو حاجة ما خير، يزيدوا يوفروا لنا شوية هكذا كما نقولوا les restaurants القهاوي منا، parce que لهنا شوية ناقصه في ال côté هذا. وان شاء الله ربي يعطينا لهنا وخلاص. هذا واش راح نقول خويا. Bon فيما يخص قرار تاع وزارة الداخلية تاع الشواطئ هذه، شوف كاينين حنايا شواطئ راك شغل تدخلوا بدراهم، ما عندكش صاحبي دراهم تدخل، ما عندك دراهم عندك دراهم تدخل، ما عندكش ما تدخلش. Parce que كاين ناس برانيه كذا بالك جايين من مسيله البرج بالك عندهم مصروف جيبهم، بصح شغل كذا التكاليف تاع البحر كذا تجيهم غالية، فاهم؟ هو على الاقل تلقى يديروا لنا قانون هذا تاع الشواطئ. يعطيونا تكاليف تاع الشواطئ هكذا، علاش يديروا لنا الشواطئ مجانا هكا على بالك. En plus هكذا تزيد تشوف يزيد ال mouvement، يزيد السياحة في الجزائر هكذا. ما تقعدش الجزائر بلادنا هي الاخرى في السياحه. كيف احنا عندنا بلدان عربية كيما مصر وتونس عندنا سياحة اكثر من الجزائر اللي الساحل تاعها يطول على اكثر 1200 كيلومتر وما تخدمش. تشوف نطلب من وزارة الداخلية هذه تعطي قانون طبق القانون هذا تاعنا تاع الشواطئ المجانيه، باش الناس كل تعوم، الناس كل كيف كيف، واحد مش غالي على واحد، راك فاهم. L'essentiel نطلب من الوزارة ناكد الطلب تاعي مرة ثانية باللي لازم نديروا طبق الامر، parce que مازال جاي اوت، مازال جاي الناس مازال ما تبحرتش، ولا هو يحرموا في الناس على البحر. وان شاء الله تبقى الرسالة تاعي ان شاء الله. هي normalement لاباس، تسمى مادام ماشي كيما العام اللي فات، هاد العام خير من العام اللي فات. Les parasols راك تشوف طابله normal، كاين la sécurité، كاين تسمى la famille وحدهم. الحاجة اللي تشوف فيها ناقصه واش؟ Normalement وين يبيعوا هذا واش كان كيما les sandwichs، كيما هكذا crèmerie ولا عبسة هكذا الماء ولا هذا ما كان، باقي كاع كلش bien، normalement كلش bien. نظافة ça va bien، الجو تاع الولاية هادو ça va، خدموا شوية الحالة par rapport العام اللي فات ولا العام اللي فات، تسمى كاين شوية تنظيم، وان شاء الله تسمى الشواطئ الاخرين كاع هكذا، ماشي غير هنا في تسمى les plages واحد اخرين كيما في الغرب في الشرق كاع تسمى تطابليكا، ماشي غير في Alger centre ولا شايف كيفاه. ايه ماشي تسمى العاصمة تطبع غير العاصمه على برا شوية، بالك حنا كون نخرجوا غير لهنا تيبازا نولوا نخلصوا ولا ما تلقاش parasol. Même الاخرين مواطنين كيما حنايا ماناش. داروا حاجة هايلة السنه، كاع الناس يبروفيتيو، اللي عنده اللي ما عندوش يبروفيتي واسمو في la plage هذه، كاع راهم الحمد لله و tranquille، c'est calme. بداو يحسنوا رواحتهم، ينظفوا شوية حاله، seulement حنايا ما يطيشوا كلش في الارض، راك تشوف ماشي مليح، النظافة مليحة. بكري قال كي تبزق في الارض بزقت في بلادك. ها اه الله يسلمك. 1 2 3 viva l'Algérie.